هكا هذه هذا المجد. لا لا اسمع خطوة شوية اسمعوني، وكاين الغطس وكاين السروجي وكاين كل واحد كيفاش. بس ما كنا نبداو بيك نفتح الجواب. واسمك يا معبود هو مبداها، باسمك الفتاح فاتح كل ابواب. يعني الله منك نرجاها، سهل لي الله يا كنت وهاب. نكتب قصيدة ولازم نقراها، الشعر حساس ماهوش كذاب، يتأثر من كل حاجة يراها. راني نتألم والله يا الأحباب من النار لي الشيطان قدها. قداش من مخلوق طيحوا في زرداب، زرداب البنكة سلفة ورمها. هزوها رجال شبان وشياب، ذرية الأشراف ذي الواد اداها. مال السلفة راه قاديك المشهاب، شعل في برنا النار وخلاها. يا عجب واه كحنا ذا التراب، حتى والشجرة يرشد مقواها. برنا كان خضر بالصابان خصاب، قداش من درس شرقي صفاها. كان يجينا لي عشار وطلاب، نملة تاكل وطير حلاها. والنعجة البيضاء تسرح في الأعلاب، من فضل الإله زهي مولاها. كانت يا مسلم ما كنتك تطيب، حلها ربي العبد وعطاها. واليوم ولينا نجرو كين كلاب، نتبعو في الجفاد الدنيا وهواها. حذرنا ربي أوامر في الكتاب، نزلت في القرآن لينا وراها. الربا مولاه ديما في عذاب، تبقى له كيا عمرو ينسى. هاويلو بالويل في يوم الحساب، يوم تنطق كل حاجة باسمها، يوم يلقى روحه في فم الكلاب. كماش الجحيم نار يصلح. باطري بقاي على خير يا هذا الدشرة. اللي قاشيها قافلان يصك فلان. راني حالف ما نولي ذي المرة. باطل قطع. يا لو كان الموت في صحراء عطشان، يا ربي نعشر بر الروم وبلاد الكفرة، ولا نعشر بر الشمايت والرعيان. يا ربي خليك صلاة وليك الحديث يرمي فيك والضحك الصبر. قاعد ندور عليه، والصحبة تحيا وتفنى بالقضيان، بلسانه يعطي قنطار مصرة، والحيلة متلمدة تحت البيطان. بالرشوة تلقاه ماشي للعمرة، ويصلي في البيت في آخر رمضان.
واللي بكلاح وعباية صفرة يعطيها للزور وكلام البهتان يحلف لك اليمين قداش المرة ويحلف بالكعبة ويحلف بالقرآن ويحرم البزوز ويحرم المرأة وغير يصد عليك تلقى كذبوبان أخزيهم يا خالقي في ذي الدشرة للقوم اللي عليه فما فيها من قبلهم كما عادوا ثمود تلقى اللي ملوا قبار الصبورة للسياسة داخلين بلا سلطان المرفوعة تاليتها مجرورة والعطف والروح غير لفلان فلان والفعل المجهول مبني بالكسرة ولا اسمي الخمسة